ما ردت نفس الهودج بالضعن، كنت ارضى لو سواق بالقافلة. مضيعني مالك بالموادع، عرف ذابحها من مطلع هالسنبلة. بنفس المكان ونفس قصد النحر، عندك توارد ويسهم حرملة. الله يوفقكم. صار ما ردت نفس الهودج بالضعن، كنت ارضى لو سواق بالقافلة. ضيعني مالك بالموادع، عرف ذابحها من مطلع هالسنبلة. نفس المكان ونفس قصد النحر، عندك توارد ويسام حرملة. مشكلة طيري يأمن بكل غصن، ومشكلة خل استغل هالمشكلة، يوزع بعش الكل حمام السلف. الله يحفظكم. مشكلة طيري يأمن بكل غصن، ومشكلة خل استغل هالمشكلة، يوزع بعش الكل حمام السلف، والزاد منه يحطه بالمنقلة. غشيتني بأول جزء بالفيلم، سويت واهس عندي للتكملة. الله يخليك. بس بالبداية العشرة كانت صدق، كانت الدنيا خدود المدللة. بعدين ابو الدنيا انسلب وانكتل، وردت الدنيا مذاولة مبهذلة. ومن شاف قبطان السفينة صحى، وما حد بعد يحتاج هالبوصلة. مودي لطارش للفلاحة نرد، وحالف لما اخونا بصحن كربلة. رديت واتمنى الرسالة وصلت، فلاح ضيع حنطته ومنجله. والمهزلة مو من نظل وحد، لا والله حب امثالك المهزلة. الله يوفقكم. خادمك والله، خادمك مو وراي ضيوف وحضور. خادم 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 خادمكم والله. ما ردت نفس الهودج بالضعن، كنت ارضى لو سواق بالقافلة. ضيعني مالك بالموادع، عرف ذابحها من مطلع هالسنبلة. نفس المكان ونفس قصد النحر، عندك توارد ويسهم حرملة. مشكلة طيري يأمن بكل غصن، ومشكلة خل استغل هالمشكلة، يوزع بعش الكل حمام السلف، والزاد منه يحطه بالمنقلة. غشيتني بأول جزء بالفيلم، سويت واهس عندي للتكملة. غشيتني بأول جزء بالفيلم، سويت واهس عندي للتكملة. بس بالبداية العشرة كانت صدق، كانت الدنيا خدود المدللة. بعدين ابو الدنيا انكتل وانسلب، وردت الدنيا مذاولة مبهذلة. من شاف قبطان السفينة صحى، وما حد بعد يحتاج هالبوصلة. مودي لطارش للفلاحة نرد، وحالف لما اخونا بصحن كربلة. رديت الله يحفظك يا روحي. رديت واتمنى الرسالة وصلت، فلاح ضيع حنطته ومنجله. والمهزلة مو من نظر واحد، لا والله حب امثالك المهزلة. الله يوفقكم.